بسم الله. السلام عليكم. سمية وعليكم السلام، مرحبا بكم. رانا معكم في محلات المطبخ التركي، ان شاء الله راكم كاع بخير وعلى خير. رانا شوية retard mais سامحونا لا غالب. اليوم جينا نوريكم بعض les produits دخلناهم اليوم. سمية صاك وعليكم السلام ورحمة الله. ريا نصيرة وعليكم السلام. سلام. رشيدة بن شيخ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. رشيدة وعليكم السلام. ان شاء الله بربي نشوفهم بعد نقراو ان شاء الله في les commentaires، نقراو ال message هذا تاعك بال bien ان شاء الله و répondre لك ان شاء الله بربي. ريا نصيرة جبت لي tapis، والله ما بالي tapis مازال ما دخلوش. اليوم دخلوا لنا واحد les produits هكذا فيهم les assiettes rectangle صغير moyen كبير، كاين les cadres 3 pièces 3 D، كاين كيكوطات، كاين بزاف صوالح دوك نوريكم ان شاء الله. جوجو اجو وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم تيسمسيلت. وعليكم السلام، تحياتنا ليك وكل الناس تيسمسيلت ان شاء الله. جوجو اجو الحمد لله راك تلبي طلبيات ان شاء الله بربي، نتمو هكذا ديما معكم نلبو طلبيات باذن الله قدر المستطاع، واللي ما طيقوش هذه هذا غالب. مداح كامي وعليكم السلام مداح. بسم الله نبدا لكم. عندنا هذا l'assiette هكذا، l'assiette rectangle صغير تاع البوراك تاع تمر تاع هذا صغير، منتوج اسباني تاع اسبانيا d'origine. هذا الثمن تاعو راه راهو 15 mille، 15000 هكذا ب 15 mille. راه معنا عبد الرزاق وقدام عندي بصحته وبصحتك. انس ابراهيم ورينا ديكور للبيت. انس ابراهيم ان شاء الله دوك نوريكم ديكور للبيت. حبيت نجي نشري، مرحبا بك امي بايا، مرحبا بك اختي. ان شاء الله بعد ان شاء الله نجاوبوك ان شاء الله بربي. كاين les messages بزاف اللي ما جاوبناهمش، وهي من الاحسن كاين الفايبر الواتساب ثم يجاوبوك ان شاء الله. الا كان عندك فايبر ولا واتساب، الا ما كانش ان شاء الله بربي الوقت اللي نواسونا ن répondre لكم ان شاء الله تاع les messages ميسنجر. ونبداو هكذا. عندنا هذا راهو ب 15 mille، 15000، هذا صغير petit modèle تاع اسبانيا d'origine. عندنا هكذا moyen modèle حجم متوسط، هذا راهو 20 mille، 20000 هكذا تاع les sandwichs، تاع les sandwichs تاع كيما تحبوا ديروا فيهم هكذا راهو 20 mille. نجو هنا الحجم الكبير والكميه الله يبارك راكم تشوفوا فيها، زعما اللي ما لحقش من بعد ما يقولش ماشي يقولنا جبتوا حبه وجبتوا زوج وتقولوا كملت، هاكم الله يبارك تشوفوا فيها ما شاء الله. عليكم هكذا باش نكونوا في الصورة. ولا بزاف ناس يجوا يسيبوا المنتوجات كملت، يقول لك خويا راكم تجيبوا غير حبه وزوج وتصوروها لنا. هكذا خاوتي تشوفوا هكذا la quantité ما شاء الله. هذه القابسه هكذا فيها 6 حبات، هاي ما شاء الله. جنة الرحمن، السلام عليكم وربي يوفقكم. وعليكم السلام، ربي يوفقنا ويوفق الجميع ان شاء الله. قلنا هذا ال moyen modèle راهو 20 mille، 20,000. نجو هنا الكبير، الحجم الكبير هذا كبير فيهم راه يدير 27، 27,000، 27 mille هذا الكبير. نعيم رزقي وراه عبد الرزاق، عبد الرزاق راه وحده ربي يسهل له. عقيلة عقيلة. هذا المحل راه متواجد في ولاية شلف وسط مدينة بجانب l'ANSEJ ومركز الوقاية، وعندنا خدمة توصيل ل45 ولاية، توصيل للمنزل ولا توصيل للمكتب، متواجد في كل ولايات في وسط المدينة. ال page اللي فيها الفيديوهات، هذوك ال page راه عندنا الفيديوهات محيناهم. هذا واش كاين عندنا هكذا assiette، هكذا طبسي compoté تاع الطعام ما شاء الله كبير، حاجة شابه. السعر تاعو 26,000، 26 mille. اركوبال منتوج اسباني تاع اسبانيا d'origine ما شاء الله. السعر تاعو 26، 26,000. نجو هنا ال plat تاع بيتزا، les plats بيتزا تاني في لاركوبال، السعر تاعو راهو 40,000، 40 mille. plat تاع بيتزا ب40,000. هاذيك خاوتي ما شاء الله هكذا ب40,000. محمد ما كاش solde اختي، رانا دايرين prix اكثر من ال solde، السعر تاع الجملة راهو les prix ما شاء الله. هكذا ما كان لا solde لا والو، هذا السعر ان شاء الله يبقى هكذا العام يدور على العام، ما نديروش solde تاع سيمانه ولا تاع شهر ومن بعد قال حبسنا solde ومن بعد نرجعو نزيدو في الاسعار. هذا دروك درنا سعر ثابت، سعر في المعقول، اسعار معقوله. بريق الامل روعه ما شاء الله، ربي يزيد الرزق. يقولي شحال توصيل المنيعة؟ توصيل المنيعة من بعد ان شاء الله اختي نجاوبوك، الا كتب ربي ان شاء الله من بعد نجاوبوك في les commentaires، نقولك شحال توصيل المنيعة. لينا لينا انا شريت من عندك البارح ومازال نزيد ان شاء الله، مرحبا بك. عندنا هذا service assiettes هكذا بارما ثاني تاع اسبانيا، منتوج اسباني في 26 pièces، 26 pièces. السعر تاعو هكذا la gamme complète 26 pièces، السعر تاعو 295,000، 295 mille. هاوليك هكذا في هكذا ستة صغار تاع les soupes هكذا، حاجة قليلة ولا اللي كاين يستعملهم تاع salade fruits ولا حاجة. هذا فيه ست بياسات، فيه ستة هكذا تاع الجواز neuf creux هكذا، فيه huit plats، huit et demi plats، وفيه هكذا ثاني plat. هذو كاع فيهم ستة ستة بياسات، ستة ستة ماشي حبة حبة، هذا كاع فيهم ستة ستة. ومع ثاني هكذا كبير saladier تاع الطعام، saladier هكذا تاع الشوربة، هكذا يندير في بلاصة la soupière في وسط الطابلة ولا كي يستعملوا الطعام. وفيه plat هكذا ثاني كبير كاع، هذا 11 plats، هذا كبير كاع فيهم هكذا 29 قطعة 295,000، 29 قطعة 295 في 29 pièces. سقمتو هكذا هكذا في 29 pièces هكذا 29 قطعة 295,000، 295 mille. Les services تاع قهوة اختي خلاص ودرنا لكم des prix ما شاء الله، يعني سلعة نحطوها اليوم بعد يومين 3 ايام ال maximum تصيبوها ما كانش. اللي جا بكري وشرا مرحبا به، واللي ما جاش المرة الجاية ان شاء الله بربي. راه ندير لكم des prix ما شاء الله، des prix raisonnables. كي تجي ما تلقاش سلعه، الله غالب، اعذرونا. تما واش نوفر لكم la quantité، لا غالب ما لحقناش. من الخطرة الجاية ان شاء الله بربي تلقاي. ام غيث، ام غيث، ما شاء الله، كل من نتفرج نسمع بالسلعه والسومه، ربي يحفظكم. الله يبارك فيك ان شاء الله وربي يحفظك كيفان والجميع ان شاء الله، يا ربي يحفظنا ويحفظكم ان شاء الله. جيب لنا طباسه ovale. طباسه عندنا هادو rectangle اللي درناهم دروك في la page، ال ovale ياما ان شاء الله. نروحو دروك خاوتي نوريكم الجهة تاع كيكوطات. جبنا الكيكوطات سيلامبوس، كاينه سيلامبوس، كاين 4 ونص، كاين 6. اليوم درنا spécial باش نوريكم غير les produits اللي جبناهم اليوم، ماشي les produits تاع المحل كامل، غير les produits تاع اليوم. عندنا هكذا كيكوطا سيلامبوس، هذه فيها 6 لتر، فيها 6 رواتل. هكذا فيها 6 رواتل inox.